Alors d'abord نمشيو la fonction numéro 5. Donc اول حاجه قلنا الدومين ديفينيسيون دونك دي اف ايغال دونك تشوفوا هنا عندنا الغاسين دونك خاص داكشي اللي كاين داخل الغاسين خاصو يكون سوبيريور او ايغال ا زيرو. علاش او ايغال؟ حيت عندنا هاد الغاسين عندنا في البسط. لو كان هاد الغاسين باغ اكزومبل عندنا 1 سور مثلا غاسين اكس بحال هيدا الوغ كان في المقام دونك ديك الساعه كنعملو اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. علاش؟ حيت عندنا اكس في المقام دونك خاصنا ندولو ديك الكال اللي يكون فيها اكس ايغال ا زيرو. اما دابا ماشي مشكل واخا يكون اكس ايغال ا زيرو ماشي مشكل. دونك دي اف غتكون دونك غتكون زيرو تان بلس لانفيني دونك زيرو داخل زيرو هنايا. علاش؟ حيت قلنا ماشي مشكل واخا يكون اكس ايغال ا زيرو. اما الا كان عندنا في المقام دونك بيان سور خصنا نحلو هنايا. الوغ انتبهوا مزيان حيت قالوا لنا في ليكزارسيس كالكولي لي ليميت ديال لا فونكسيون او بون ديال الدومين ديفينيسيون. هنايا في الزيرو ما غاديش نحسبوا لا ليميت. علاش؟ حيت عندنا زيرو داخل يعني نورمالمون هنا كتحسب ليماج وحنايا ليماج ما عندنا ما نعملو بها دونك خاصنا لا ليميت. دونك فين تحسب لا ليميت؟ تحسب غير بلس لانفيني. دونك التا اللي مشى حسب ليماج دونك في الاخر يجبر زيرو يعني ما كاين لا برونش انفيني لا والو. دونك حسبوها غير في اخر حسبوها غير في لانفيني هنايا. الوغ نحسبو لا ليميت ديال لا فونكسيون كون اكس طون فير بلس لانفيني حيت عندنا بلس لانفيني وصافي هنايا اتونسيون تمشيو تحسبو في مول لانفيني. حنا كنحسبو لي ليميت او بون ديال الدومين ديفينيسيون. الوغ ايغال à la limite كون x tend vers plus l'infini ديال racine x. alors la limite ديال racine x plus l'infini bien sûr égale à plus l'infini حيت la racine ديال plus l'infini كيبقى plus l'infini. alors la limite ديال la fonction في l'infini عطاتنا l'infini donc la deuxième étape شنو هي la limite كنبقاو في même l'infini هنايا donc plus l'infini plus l'infini ديال f de x divisé par x. alors égale à la limite ديال racine x حيت la fonction f sur x quand x tend vers plus l'infini. دونك هنا اذا مشيتو عوضتو مباشره فورم انديتيرميني لانفيني سور لانفيني هي فورم انديتيرميني. دونك نقدروا هاد اكس اللي كاين هنا في المقام نعملو له او كاري ماشي مشكل. نقدروا ندخلوا في الغاسين علاش؟ حيت عندنا اصلا اكس طون فيغ لانفيني يعني سي ان نومبر بوزيتيف دونك نقدروا نعملوا الغاسين ماشي مشكل. الوغ هادي ايغال لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دونك ديال racine x divisé par racine x au carré. علاش؟ حيت racine x au carré هو نفسه هو x يعني ما كاين حتى شي مشكل واخا نعملو هيدا حيت هادي كتساوي هادي. الوغ دابا كتشوفوا هنايا نقدروا نختزلوا دونك يمشي هاد الغاسين يمشي مع هاد او كاري. دونك شنو يبقى لنا؟ يبقى لنا لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال 1 sur racine x ايغال دونك نعوضو بالانفيني اي عطينا هنايا حيت عوضنا بالانفيني ان سور لانفيني. دائما كنقول لكم اي عدد قسمناه على الانفيني كيعطينا زيرو. دونك لانتربريتاسيون شنو غتكون هنايا؟ دونك غيكون عندنا حيت عندنا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس جبرناها هي زيرو. دونك كنت شرحتها لكم في الكور في ديك في الاول ديك لا دوزيام بارتي ديال لي برونش ديال وي لي برونش بارابوليك كنت شرحتها لكم. دونك ملي كنحسبوا لا ليميت ديال اف اكس ديفيزي بار اكس كنجبرو زيرو. الوغ في هاد الحاله كيكون لانتربريتاسيون سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس فويغ كيكون عندنا لاكس دي زوردوني. ملي كنحسبوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس كنجبروا لانفيني دونك كيكون الديريكسيون ديالو لاكس دي زوردوني. بالحق ملي كنجبروا زيرو كيكون الديريكسيون ديالو هو لاكس دي زابسيس. دونك بيان سور هنا غيكون او فوازيناج دو بلس لانفيني سولمون حيت ما عندناش مول لانفيني حيت الدومين ديفينيسيون ما فيهش مول لانفيني اصلا. ما يمكنش تحسب لا ليميت ديال مول لانفيني ديال غاسين اكس حيت اكس كاين داخل هاد الغاسين راه ما يمكنش يكون نيجاتيف. الوغ هذا بالنسبه ل cinquième fonction. دابا نمشيو dernière fonction اللي عندنا f x égale moins racine x plus x. الوغ واخا كتبان لكم تقريبا بحال شويه كتشبه هاد لا فونكسيون نيميرو 5 بالحق لا كاين اختلاف اصلا ما كيكونش نفس لو ميم برونش بارابوليك هنايا. الوغ اول حاجه قلنا الدومين ديفينيسيون دي اف
الوغ فين غيكون عندنا مشكل هنايا؟ كاين فقط هنايا، يعني خص يكون هاد لو نومبر اللي كاين داخل هاد لاغاسين خص يكون بوزيتيف، ماشي بالضروره يكون ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون بوزيتيف الا كان في المقام، الا كان عندنا لاغاسين في المقام خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. بالحق هنايا ماشي مشكل الا كان كيساوي زيرو. الوغ ميم شوز غتكون ميم دومين ديفينيسيون فحال قبيله، زيرو بلس لانفيني بيان سور مشدود من الجهه ديال زيرو. دونك كما قلت لكم قبيله، لا داعي اننا نمشيو نحسبوا ليماج في الزيرو، ما عندنا ما نعملوا بها. حنا اصلا مطلوب لنا لي ليميت، ولا ليميت دائما كنحسبوا لا ليميت ملي كيكون عندنا ديك المعقوفه مفتوحه. دونك ملي كيكون مشدوده ديك الساعه كنحسبوا تما ليماج. دونك هنا في الزيرو ما يمكنناش نحسبوا لا ليميت، كنحسبوا ليماج ديال الزيرو. حنايا ليماج يعني ما عندها فاش تفيدنا. ديجا ما عندناش هنايا شي برونش بارابوليك ولا شي اسامبتوت، دونك يكفي اننا نحسبوا غير لي ليميت كيما مطلوب لنا في ليكزارسيس. دونك قلنا لي ليميت كيتحسبوا ملي كيكونوا عندنا هاد المعقوفات مفتوحين. مثلا لو كان عندنا هاد المعقوفه هذه هنايا مفتوحه كنا نحسبوا لا ليميت، حتى في الزيرو كنا نحسبوا فيها لا ليميت. بالحق هنايا عندنا مشدوده، دونك ما كاينلاش نحسبوا هنايا ليماج، حيت قلت لكم ملي كتكون مشدوده كتحسب تما ليماج. الوغ دابا نمشيو نحسبوا لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون. Quand x tend vers plus l'infini, ديال moins racine x, donc plus x égale. إذا مشيتو عوضتو مباشرة التعويض، دونك كتعطينا موان بلس لانفيني، دونك يبقى بلس لانفيني في موان يعطينا موان لانفيني بلس لانفيني. سي اون فورم انديتيرميني، دونك خاصنا نزولو هاد فورم انديتيرميني. دونك شنو غنعملو؟ نقدروا اما تعملوه باكس اولا تعملوه بغاسين ديال اكس. دونك احسن حاجه نعملوه بالغاسين ديال اكس باش مباشره كتخرج لكم الريزولطا. دونك اذا عملنا بالغاسين ديال اكس، دونك فاش نضربوا غاسين اكس باش تعطينا موان غاسين اكس نضربوها في موان 1، دونك بلس فاش نضربوا غاسين اكس باش يعطينا اكس. دونك فاش نضربوا هاد الغاسين ديال اكس باش يعطينا اكس، دونك نضربوها عاوتاني في غاسين ديال اكس، حيت غاسين اكس فوا غاسين اكس كيعطينا اكس. الوغ ايغال، دونك هنايا لا ليميت، هنايا نسيت هنايا لا ليميت. دونك نورمالمون لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. دونك هنايا الغاسين ديال اكس يعني لا ليميت ديال غاسين اكس في لانفيني كيعطينا بلس لانفيني، ياك هذه عقلوا لي عندنا ايغال ا بلس لانفيني. الوغ بالنسبه لهذه هنايا لا ليميت ديال هادشي كامل في بلس لانفيني كيعطينا بلس لانفيني، حيت بلس لانفيني موان زا كيبقى لنا بلس لانفيني. الوغ بلس لانفيني فوا بلس لانفيني كيعطينا بلس لانفيني. الوغ دابا لا ليميت ديال لا فونكسيون في لانفيني عطاتنا في بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني. دونك دابا شنو نعملو؟ نمشيو نحسبو بيان سور لا ليميت ديال اف اكس ديفيزي بار اكس. الوغ ليميت ديال اف دو اكس ديفيزي بار اكس quand x tend vers plus l'infini égale à la limite quand x tend vers plus l'infini ديال moins racine x plus x divisé par x. دونك دابا شنو نعملو؟ نقدروا هنايا نقسموا هذا البسط على المقام، وتقدروا تعملوا باكس. وملي جاتو شي طريقه سهله يزول هاد لا فورم انديتيرميني عملها. حيت شوفوا هنايا تقولوا لي نديو اكبر دوغري، نو، حيت عندنا هنايا اللي كنقول لكم عندنا لا سوم ديال هاد البسط ما عندناش بولينوم، وانما عندنا لا سوم ديال دو فونكسيون ديفيرونت. هادي فونكسيون بولينوم بلس فونكسيون غاسين، فهمتوا؟ دونك هنايا خاص تحسب لا ليميت هنايا وهنايا. ما يمكنش مثلا ديو غير اكس ولا تدير غير موان غاسين اكس، نو، تحسب هنا وهنا. الوغ هنا اذا مشينا عوضنا مباشره كتعطينا فورم انديتيرميني. علاش؟ حيت موان لانفيني بلس لانفيني فورم انديتيرميني على لانفيني، دونك كامل هادشي فورم انديتيرميني. الوغ شنو نعملو؟ نمشيو نقسمو البسط على المقام. دونك غتبقى موان غاسين اكس ديفيزي بار اكس بلس x sur x. هادشي كامل يعني كنحسبوا لا ليميت بلس لانفيني. الوغ ايغال هادي هي لا ليميت كون x tend vers plus لانفيني. دونك هنايا نقدروا نعملوا موان غاسين x sur هنا غاسين x او كاري، حيت غاسين x او كاري كيعطينا x، دونك بلس هنا x ديفيزي بار x كيعطينا 1. دونك هادي كتمشي مع او كاري، كتبقى لنا لا ليميت كون x tend vers plus لانفيني ديال موان 1 sur غاسين x plus 1.
الوغ دابا نمشيو نعوضو. الوغ موان 1 sur بلس لانفيني كيعطينا 0 0 بلس 1 كيعطينا 1. دونك هنايا عطانا 1. الوغ ملي كنحسبو لا ليميت ديال اف اكس ديفيزي بار اكس وكيعطينا ان نومبر باقي، خصنا عاد نكملو نزيدو نحسبو. ما يمكنناش نوصلو هنايا ونستنتجو مباشره، نو، ضروري خصنا نزيدو نكملو الحساب. الوغ شنو غنعملو دابا؟ غنمشيو نحسبو لا ليميت. دونك لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال f de x moins ax. شكون هو a؟ هو هاد العدد اللي خرجناه انطلاقا من لا ليميت ديال f x sur x. الوغ moins 1 fois x. 1 fois x هو x. الوغ ايغال، دابا نمشيو نعوضو، ايغال à la limite في l'infini bien sûr. دونك لا فونكسيون عندنا لا فونكسيون اف اكس هي موان راسين اكس بلس اكس ياك، وعندنا هنايا عندنا موان اكس. دونك ها هي، دونك عندنا لا ليميت ديال اف اكس موان اكس. دونك اف كنعوضو بالاكسبرسيون ديالو هو هذا موان راسين اكس بلس اكس وكنقصو منها اكس، دونك موان اكس. دونك كتشوفوا هادي وهادي متقابلين، دونك on va simplifier. الوغ دابا نعوضو لا ليميت ديال موان راسين اكس بلس لانفيني كيعطينا موان لانفيني. الوغ شنو نقدروا نستنتجو؟ دونك هنايا لا ليميت ديال اف اكس موان ا اكس عطاتنا لانفيني. دونك في الكور ديجا كنا شفناها. اذا كان عندنا هاد الحاله، دونك شنو نقدروا نستنتجو؟ دونك نقول بان لا droite او لا سي اف admet une branche parabolique de direction la droite اللي l'équation ديالها هي y égale ax. شكون هو a؟ هو هاد 1 اللي جبرنا هنا، هذا هو a، يعني اللي خرجنا انطلاقا من اف اكس سور اكس. دونك 1 فوا اكس دونك كيعطينا اكس، دونك y غيكون 1 اكس اللي هو اكس. دونك هذا هو البرونش بارابوليك. دونك بيان سور يكون او فوازيناج دو بلس لانفيني. المهم طريقه الجواب راه ديجا يعني صورتها لكم. اللي باقي ما فهمتي شي حاجه ولا يقدر يسقسيني.